عليه الصلاة والسلام كان عارف انه هذه وكان بيتعامل مع هذه الكائنات ردوا على عليها انها عندها ولدها. احساس. اي نعم، ردوا عليها ولدها. النبي عليه الصلاة والسلام قال ردوا عليها ولدها، هاتوا العش بتاع عليها. ما كانت هذه لتفجع بولدها. يبقى كيف نفجع طير؟ كيف نفجع حيوان؟ كيف نأذي؟ إذا كان الكلب اللي البعض بينظر إليه على إنه يعني نجاسة وما نجيش ناحيته، هل هو نجاسة؟ ما هو ده خلاف بين الفقهاء. عند المالكية يقولون أن الكلب طاهر، أنه مخلوق من مخلوقات الله عز وجل، إلا لو خرج منه لعاب تأكدنا أنه خارج من المعدة بصفارات يعني في أصفر وأعزكم الله ورائحته فيها نتن وكذا، نقول ده خارج من المعدة يبقى يتغسل، وغسله عادي على فكرة بالمناسبة. يعني أنا لو جاء كلب أعزكم الله وصار لعابه على يدي، أنا بغسلها عادي. مش المية بتطهر أي حاجة؟ كده عادي. لا، أصل الناس فاهمة ان انا هروح اغسل ايديا 7 مرات احداها بالتراب. ال7 مرات احداها بالتراب دي اذا اردت انا ان اكل في انية الكلب، ده موضوع تاني. يعني كلب له طبق بياكل. ما فيش حد بياكل يعني برضو ما فيش حد هياكل من طبق الكلب، ما زنقتش يعني. طب والملكية قالت انه الكلب ما فيهوش اي مشكلة انه طاهر انا امسح وعندي عليه. مشكلة، هل عندنا مشكلة كمسلمين ان انا اقول ان انا هتبع الملكية؟ الامام مالك ده امام دار الهجرة، إمام المدينة المنورة، كانوا يقولون عنه لا يفتى ومالك بالمدينة. من يبلغ إلى أن يصل إلى مالك؟ لو قال مالك فتوى وأراد الناس أن يقلدوا رأي الإمام مالك في هذا الأمر، فجاه يحنو ويمسح على الكلب ويرفق، ما فيش مشكلة خالص. وإذا أخذ برأي الجمهور ورأي برضه فقهي معتبر ومسح على الكلب وعمل وبعدين راح غسل إيده، ما عندناش أي مشكلة. إذا الكلب طاهر حسب الإمام مالك، ولا يذهب الملائكة ولا يحضر الشياطين. هذا أمر آخر بقى. هذا أمر آخر. ما هو صعب نقول الكلب له عدة ملفات. الملف الأول اقتناء الكلب، الملف الثاني نجاسة الكلب، الملف الثالث هل الكلب الملائكة بتتواجد مع الكلب ولا لا؟ في نوع من الملائكة لا يتواجد في المكان اللي فيه كلب، وفي نوع يتواجد. تخيل حضرتك احنا كبشر كده، في نوع يحب التكييف وفي نوع ما يطيقوش، وفي ناس بتحب الكلاب بس بتخاف منها. يعني بالظبط. يعني انا اترفق بيهم جدا، لكن يعني بخاف. طب ربنا قال وان عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. لو كل كلب هيتواجد الملائكه مش موجوده، ده انا اجيبه اقعده جنبي عشان ما يكتبوش. والله يعني احسن فكره اتقالت. صحيح. يعني اذا كان وجود الكلب جنبي هيصرف الملائكه وبالتالي الكتبه مش هيكتبوا، ده انا قعدوا معايا كده يعني عشان الكتاب عشان اهرب بقى من الحساب من الكتاب بتاعي. لا، في انا احب اطمنكم، في ملائكه لا تفارقنا البتة، موجودين معانا. لو جبت لهم اسطول الكلاب اللي في الشرق الاوسط برضه موجودين. كمان